ويا ناس هوي، السلام عليكم كلكم، ان شاء الله كويسين. اليوم الاثنين الموافق 4 مايو 2026، الخرطوم راس الفيل، لا فوق امني ولا فوق امان. اكان فوق امني وامان اللي بيخلي عصابات دويلة 56 حتى الان مكنكشين وقاعدين في بورسودان شنو؟ مكان يجوا. اليوم ده في طيران حربي، الطيران ده انا ما عارف جاي منين، لكن ذكرني اللي الطيران الضرب اليرموك 2012، وسأل وزير الدفاع قال لك الطيران ده جاي من كي. اليوم الطيران جاء في الخرطوم ده لبق مطار الخرطوم دي بهم طرانقيع، المطار ده بقى رماد وبت الربكة وادي سيدته ولبق ام درمان ومعسكر المرخيات وخالد بن الوليد ولبق كوستي ولبق القطارف ولبق يا زول النيل الازرق. الطيران ده ما مسيرات، هاي هاي عشان نكون واضحين، الشغل ده ما مسيرات، ما في مسيرة قدر ده، مسيرة بترمي برميل دي قاعدين، مسيرة بتضرب في مطار الخرطوم، البيوت في جبل اولياء بتقع دي وين؟ دي انا ما لقيت الا الطيارة ضربت اليرموك، بيوت في جبل اولياء في الكلاكلات وقع نيم. هذا الشغل ده قايت البلد ما امنه، ولا بنصح زول بقول له تعال راجع، والله اللي بتجي راجع والله الهوا ضربك.